السلام عليكم. تعالوا نديروا حاجة حلوة مع بعضنا، خفيفة وسهلة ولذيذة بنتها يا بنات. يعني مش هتاخد منكم وقت بكل لما يجيكم حد على غفلة. فراولة توت حطوها على النار مع شوية نشا ومية وسكر، وعجينة الباف قصوها دائرة، وواحدة تانية نفس الشيء قصوها دائرة لكن فيها فتحة من، وخلطوا دحي مع الحليب باش تلصقوهم مع بعضهم. أهم حاجة لازم ترققوا عجينة الباف، وبعدها تعطوها دهنة حتى من فوق. وخديت crème fraîche ضربتها كويس بالمضرب الكهربائي، أول ما يولي قوامها كريمي نحطوا لها جبنة فيلادلفيا. الجبنة هذه زي العسل يا بنات، لا تعرفوها ريكوتا لا تعرفوها معصورة، لذيذة لذيذة النوعية، أول مرة نجربها. أعطتها بنة تحفة. من النص ترصوها باش تنزل الطبقة شوية، ونحطوا لها الجبنة اللي بالكريمة، ومن فوق رشة من السكر المرحي، ونحطوا لها صوص التوت اللي درناه. بدل التوت زي ما قلت لكم تقدروا تستخدموا الفراولة أو أي حاجة واطية. بيش نحكي لكم عن ال mix بين التوت والجبنة والكريمة، لذيذة سهلة وسريعة زي ما قلت لكم، ولازم تجربوها. عرفتوا خليط بين البريوش والملفيه هيك يصير لها. وهذه كانت وصفتنا، والسلام عليكم.